السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى من الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. هنا بغيت نشارك معكم واحد الوصفه حباباتي ديال الحساسيه. انا كنعاني من الحساسيه ودرت هذه الوصفه وكانت زوينه بزاف وعطاتني نتيجه. انا وقت الشتا ديما كتجيني حساسيه في البرد، ودرت هذه. عندي هنا كنحتاجوا ليها نص كيلو ديال الشريحه، ها هو غسلته من الغبره وخليته كيتصفى فيه هاد الشبيكه. وعندي هنايا الثومه البنات، ثومه حمراء. شوفوا الثومه حمراء هي قشرتها، حيت غنحل ملي غسلت الشريحه غادي نحلها وغادي ندير وسط منها الثومه. غادي تابعوا معايا تشوفوا النتيجه. المهم تكون الثومه حمراء بحال هكا. الا ما كانتش حمراء بحال هكا بلا ما ديروها. الحمراء هي الصحيه، لازم تكون حمراء، ثومه حمراء. وهنايا كنحتاجوا واحد كاس ديال الزيتون، زيت العود، ها هو كاس هكا، كاس كبير. وكنحتاجوا لواحد القرعه هكا، زجاجيه ديال الزاج باش نحطوا فيها داكشي ديالنا. وكنحتاجوا البريمه وكسكاس. هذه اللي غنحطها تبخر هنا. الشريحه ملي غنعمرها بالثومه غنحطها تبخر هنايا حتى طيب وعاد نطحنها. بقاو معايا حتى الاخر. هي البنات الثومه بعد ما كنغسلوها كنحيدوا لها هاد الرويس اللي هنا، ها هو كنحيدوه هكايا بالسكين بالموس. ها هو هذا الرويس اللي كيكون هكا يابس، وكنفتحوها هكا. شوفوا البنات كنفتحوها بحال هكا على جوج، وكنديروا فيها الثومه كنعمروها بحال هكا بحال التمر معمر. ها صافي. وكنحطوها في الكسكاس ديالنا باش نبخروها تطيب ان شاء الله. وبقاو معايا حتى النهايه، راه كتعطي نتيجه زوينه صراحه. ها هي زعما بنادم اللي فيه الكحه، السعال، الحساسيه، كل شيء كتمشي مع هذه الوصفه يعني نتيجه مضمونه. ها هي البنات كلها كنديروا الثومه وسط من هنا، ثومه حمراء، وكنبخروها حتى كطيب. ومن بعد كنطحنوها. بقاو معايا تشوفوا الشكل النهائي ان شاء الله. ها هي البنات، ها هي شعلت عليها في الفرن، يعني شعلت على البوطه. ها هي غنخليوها حتى كطيب كلها. هاد الشريحه عندنا اللي كتسمى بالتين المجفف، على حسب الدول العربيه كيعرفوا ان التين المجفف ما كاين اللي ما يفهمش كلمه شريحه. ها هو غنخليها حتى طيب فيها الثومه، ومن بعد تبرد شويه وعاد نطحنها في الخلاط ونحطوها في هذيك القرعه ديال الزاج ونحطوا عليها زيت زيتون. وكتخليوها اللي كيعاني من الحساسيه، من الكحبه، من السعال، من البرد، يعني زوينه، وصفه زوينه بزاف صراحه. وما تنسونيش من لايك والاشتراك، وشكرا لكم على المتابعه. ها هي البنات، ها هي تسناوها طيب ان شاء الله وبقاو معايا. وكنتمنى اللي عارف شي واحد مريض يوريه هذه الوصفه لله في سبيل الله. زعما راه زوينه الكحبه صراحه والحساسيه والبرد. ها هي البنات شوفوا راه طابت. ها هي باش تاكدوا كطيب ديك الثوم. هادو غير دريسات ديال الثومه مني شاطوا ليا رميتهم هنا، مني نقيت كتير وشاطوا ليا رميتهم هنايا. فهي زوينه علاج. ثومه بحال البصله حمراء، يعني اونتيبيوتيك ديال الكحبه، ديال الكحه والسعال. ها هي طابت. ها الشريحه حتى هي طايبه. شوفوا التين المجفف، ها هي طيبه زوينه. ها هي صافي. دابا كنطفيو عليها وكنخليوها تبرد، ومن بعد نطحنوها. ملي كنطحنوها كنخلطوا معها، نخويو عليها الزيت. ها هو البنات بعد ما طابت لينا الشريحه ديالنا او التين المجفف،
هو دابا غادي نطحنوه ان شاء الله. غنديرو في مولينكس، ها هو غناخدو غنديرو هنايا في مولينكس وغنطحنو، وبقاو معايا حتى تشوفوا الشكل النهائي. وغندير له زيت زيتون. بسم الله على بركه الله. ها هو مع ديك الثومه ديالنا راه طاب، درتو غير تبخر، غير التبخير. كنعمرو هذيك الشريحه اللي هو التين المجفف بالثوم وكنديرو كيتبخر. وانا غادي نطحن وبقاو معايا. لكن عندك غيجيكم الصوت ديال سميتو، غادي نحيد غنطحنو وعاد نرجع معكم. ها هي البنات، ها هي بعد ما طحنتها كتجي على هذا الشكل هذا. شوفوا كتطحن لينا ديك التين المجفف او الشريحه. ها هو ملي كنطحنوه كنحصلوا على هذا الشكل، ومن بعد كنزيدوا فيها زيت الزيتون. ها هو كاس ديال زيت العوده البنات، كاس. شوفوا شحال عندي هنا في القرعه، كاس ديال زيت الزيتون. كتكبوه فيها كامل وكتخليوها، وكتحتفظوا بالقرعه، كتحتفظوا بهاد الخليط. كتبقاو كتاخدوا دائما اللي فيه الكحه، اللي فيه الحساسيه، اللي فيه زعما وصفه مجربه وزوينه بزاف. كتغرقوها في الزيت الزيتون وكتخليوها، وكتبقاو تاخذوا منها معلقه في الصباح ومعلقه في الغداء ومعلقه قبل ما تنعسوا بالليل ان شاء الله. وبالشفاء وبالصحه والراحه وبالشفاء للجميع. كنتمنى تدعموني وتشجعوني، وما تنسوش لايك واشتراك باش يوصلكم الجديد ان شاء الله. هيا هو كبيت فيه ديك زيت الزيتون كامل، نخليوها هكا كيدخل فيها ديك زيت الزيتون مع ديك الثومه ومع ديك التين اللي هو الشريحه، تين مجفف. زوينه، وصفه زوينه تبارك الله. واللي فيه كيعاني من الحساسيه ومن الكحبه في البرد، هذا هو الحل الوحيد، شفاء تام ان شاء الله. نذوق منها دابا شويه. بسم الله. لذيذه.